تفضل، بصحتكم. دوك نجيبها. يا سليمان، مانيش نقول لك باللي النظام ماشي مليح، وش بيك؟ انا بروحي نحب الديمقراطيه، بصح هذا النظام اللي رانا نستناو فيه اذا ما يجيب والو للبالون يا غير مكان له يعيو روحتيهم برك. صح يا بن علي يا خويا، ما كانش غير البالون في هذه الدنيا، ماذا بينا يهتمونا ب l'économie تاع المملكة ولا لا؟ لا. فاهم، لو كانوا يصرفوا على البالون مش كيش يلقاو joueur كيما انت عمي بن علي. وكي démarrer وليدو، انا ما نحبش نهضر بزاف، سقسي مصطفى يقول لك. انا بكري كي كنت على ديداني كنت كي ندخل للستاد الزغاري تاع النساء يسمعوهم من الحبشة وليدو. من الحبشة عمي بن علي بعيدة. لا لا، عمي سليمان، هاي خلص علي هاي.